إذا كنتي أم وعندك أطفال فهذا الفيديو إلك. عزيزتي الأم، يسعد صباحك. لحتى تربي بوعي، لحتى تربي جيل واثق، لحتى تربي أسرة سعيدة، لازم تنظمي وقتك، لأنه تنظيم الوقت هو السبب يلي بخليكي تكوني هادية ورايقة. لما أنت تكوني منظمة وقتك يعني ما في صراخ، ما في عصبية، يعني أنت شربانة قهوتك، يعني أنت مرتبة بيتك، يعني أنت عاملة كل الأشياء اللي بتحبيها ومخلصة كل أمورك وطبختك. فإذا كنتي من الأمهات يلي بترتب يومها وبتنظم وقتها فأنت على الطريق الصح، فأنت عم تربي جيل واثق. أنا بدي إياكي كأم تستمتعي بكل لحظة بوقتك، تستمتعي مع أطفالك بكل لحظة، ولا تنسي إنه هاي الفوضى اللي عم يعملوا لك إياها هلأ كلها رح تختفي مع الوقت. الأولاد رح يكبروا ورح يدرسوا ورح يتعلموا ورح يسافروا ورح يتزوجوا وما عاد يكونوا معك. رح تشتاقي لهاي اللحظات اللي انت كنتي فيها متضايقة ومتوترة منهم، بس عن جد رح تشتاقي لهاي اللحظات. عشان ما توصلي لهاي المرحلة رتبي وقتك وعيشي كل لحظة مع أطفالك، عيشي كل لحظة بلحظتها. إذا وصلتي لهون لا تنسي تحطي لايك للفيديو، وشكرا كتير.